مرحبا بكم. يكتب لكم نصيفط ليه العنوان فين كاين القرعة. كما كتشوفوا المتابعين القرعة اللي كنت شاركتها معكم في الزريع، ومرحبا بكم عاد خصكم سميه الذكريه اختي المتابعين. القرعة كما كتشوفوا كاين اللي كتخسر فيها كما كتشوفوا، ها هي فين هي، كاين اللي كتخسر كاين اللي كتخسر. المهم كنتمنى اخوتي المتابعين يعجبكم الفيديوهات ديالي اللي شاركت معكم، وما تنسونيش خوتي المتابعين في الجيمات ديالكم والابونيات، وتعاونوا مع اختكم سميه الدكاليه تجمع السوايع. وراني كملت les abonnés ديال القناة، وكنتمنى خوتي المتابعين تعاونوا معايا نجمع السوايع، وبقوا مع اختكم سميه الدكاليه. واللي بغى يجي عند اختو سميه الدكاليه مرحبا به، على راسي وعينيا. وشكرا خوتي المتابعين، والسلام عليكم.